بارد ياك. واحد اللعبة كيلعبوها هنايا ما فهمتهاش. خلاص خلاص. سي مبارك، بارك الله فيك. الله يرحم الوالدين. هات هات هات، بارك الله، هات سلام. ما يمكنلكش توصل لبحيرة تيسليت بلا ما تمشي لبحيرة إسلي، بيناتهم واحد 10 كيلومتر. سبحان الله العظيم، الماء صافي. وكانت واحد البنت من ايت عزه وواحد الدري من ايت ابراهيم، كانوا كيبغيو بعضياتهم. ويتهنى الحال. كنلقاه المقدم واحد السيد، قالوا لي عطوني la carte ديالك. حتى صباح الخير عليكم الاصدقاء. انا كنطيب الفطور. البارح جيت لهنايا وما كانش باقي لي لا خبز لا خضرة لا تا لعبه، وكنت عوال نجي نبات هنايا. على صباح نطلع الاملشي لل centre نفطر تما ونكمل طريقي. وتا المور المغرب وكان دايز واحد السراح، سولتو قلت له واش نلقى شي خبز هنايا، قال لي ودخل الاملشيل، دخل ال centre تقدى داكشي كامل اللي خصك ورجع، راه الامان هنايا. داكشي اللي درت. وقال لي راه اليوم عندهم الموسم ديال بحيرة تيسليت. ما هنايا راه من الصباح والناس كيدوزو كيحطوا الخيام ديالهم هنايا. هاد البلاصة هادي كاملة مازال غادي تزيد تعمر. تريبورتورا وصطافيطات كاميونات كيجيبوا الخيام كيحطوهم تما. انا دابا غادي نفطر مع هاد الخبز هذا مقرمل، عرفتي يا سلام، وزويته بلديه واتاي، داك الشيء كيتكتك. فطور باللي. ما غاديش نمشي هاد النهار، غادي نبات هنايا حيت دار معايا داك السيد قال لي نتلاقاو تما. اليوم غادي تكون زاهيه. غادي نمشي نصور لكم داك العالم ونشوف داك الشيء كي داير. غادي نخلي الامور ديالي كاملين هنايا ونزل البيكاله خفيفة خاوية نتمشى بها. تقرملات هاد الخبزة، الخبزة دايرة 30 ريال عندهم في ال centre. مشيت جبتها البارح وجبت معايا تا السكر ما بقاليش. عاوتاني هاد الصباح هذا هبطت لل centre ديال املشيل، خديت الخبز، خديت 3 الخبزات كبار، وخديت بصله ومطيشه، خديت carte SIM اتصالات حيت بحيرة تيسليت خدامه غير اتصالات، اورانج ما كايناش كاع، وانوي شوية. انا دابا راجع لبحيره تيسليت. ديك العوينة اللي قلت لكم هي هذه، هي هذه، وبانت لي الخضوريه هنا في جنبها. الا رشقات لي وساليت، سالاو داك الموسم بكري، نقدر نهبط لهنايا ندير الخيمة ديالي، حيت بغيت ندوش ونصبت شي حويجات تقاشر تكرفصو. نقدر ندير هاد ال programme، ما كانش غنبات تما والصباح نطلع في حالاتي direct. عمرت هاد البيدوزه، ما بغيتش نعمرها كاملة خفت لا تمشي طيح ولا شي لعبه، هكا عمرت فيها غير النص الكبير وخليت فيها شوية د الاكسجين باش الا طاحت. ما يوقع لا والو. عوينه راه ناضيه، يا سلام. قبيلات كانوا العيالات كيسقيو تما، ما بغيتش نصور. دابا مني مشى عاد نصور. هنا يعطى الله فين تحط الخيمة ديالك. دير الخيمة غير هنا في هاد الخضوريه هادي وحداك الماء. الدنيا زينة تبارك الله. هذا كامل هاد البلاطو هذا راه تكون عنده شي سميه، هاد البلاطو ما عرفت شنو سميتو. السلام عليكم، كي داير هاني؟ لاباس؟ على حساب ال programme نقدر نجي نبات هنا، نقدر نكمل الليلة الثانية في بحيرة تيسليت، وغدا الصباح نكمل direct، حيت ال festival ما بقى له والو. غدا الاثنين festival نهار الجمعة، انا خصني نكون الخميس في المحاميد الغزلان ان شاء الله. انا وصلت لبحيرة تيسليت، الناس غادي لذاك الموسم. واحد الدراري كيعوموا هنا واخا البرد. راه هي الخيمة ديالي في الامان، بوحدي بت هنايا، ما بات حتى شي واحد في هاد البلاصة هادي. المهم راه الامان، من ناحية الامان راه خليت البارح بالليل، خليت الخيمة ديالي وهبطت حتى لل centre ايميشيل. عاوتاني هاد الصباح هذا خليتها وهبطت حتى لل centre ووليت بارد. ياك بارد؟ قالك لا هكاك بارد. انا الصباح قصت في يدي والله الا بارد بالله. شحال الدراري كيعوموا، بارد والله الا بارد والله. خليت الخيمة ديالي تما. السلام عليكم، اهلا. اكيد يا سيدي عيسى، هاني مزيان لاباس؟ الله يحفظك، نتشرفين. كي داير اخويا عيسى؟ السلام عليكم خويا، لاباس؟ هاني ان شاء الله نتلاقاو في المحاميد. نتلاقاو في المحاميد. نتلاقاو، سولي على امين. حيانا الله، بارك الله فيك ان شاء الله. عطيني le contact. قيد. اسمح لي، واخا ماشي مشكل. الله غادي نمشي نشوف الموسم شنو كاين ونصور لكم الامور تما، ومن بعد غادي ندوز لبحيرات ايسلي. انا نويت نمشي للمحاميد، ولكن قلت لي ها الوقيته فاش كاين ال festival غادي نجي ان شاء الله. نتلاقاو تما، نتلاقاو. الا ما غير نجي للمحاميد، ندخل المحاميد نعمل لك تليفون. صافي، مرحبا با عيسى، بارك الله فيك. مرحبا بك، بارك الله فيك. راه مكناس راه دوزت الايام ديالي، ايامات الخير. تبارك الله، حتى دابا كاين الخير، حتى دابا مازال الخير. معقولة ما تقول نفس الهضرة اللي قلتي لي قبيلات. لا داكشي اللي كاين، عندك الحق. الله يحييني الله حتى نجي لمكناس ان شاء الله. مرحبا بك، الا جيتي مكناس سول فيا. وا كاينين. الله يحفظك ابا عيسى. ولكن نعمل لك تليفون انا في مكناس نشربوا شي قهوة ان شاء الله. مرحبا ان شاء الله. يلا طريق السلامة، بارك الله فيك. غادي نمشي ان شاء الله لبحيرة إسلي، هادي تيسليت. من بعد ما ندوز بعد العجاجة يابا، من بعد ما ندوز لهاد الموسم غادي نتلاقى واحد السيد عاوتاني اللي تلاقاني البارح وقال لي غير خلي الخيمة ديالك وسير تقدى من ال centre ديال ايملشيل. راه خلى لي النمرة ديالو حتى هو، قال لي غير توصل للموسم صوني عليا نتلاقاو ونشربو اتاي. هاد عيسى اللي تلاقيتو دابا حتى هو غادي يمشي للمحاميد، ومني قلت له راه كاين واحد ال festival سميتو تراكالت، قال لي نتلاقاو ان شاء الله. واحد اللعبة كيلعبوها هنايا ما فهمتهاش. ما فهمتش هاد اللعبة، كيحطوا الكركاع وكيبقى يشيل. اللي قاسها ياخذها ولا كيفاش؟ هذيك اللعبة اللي كانوا كيلعبوا بالكركاع، سولت واحد الدري تما قلت له كيفاش، شرح لي هذه اللعبة هذه. قال لي كنحطوا خط هكا ديال الكركاع، كل واحد كيحط ديالو، وكنديروا واحد ال point مني نضربو، كيبقاو يضربوا بالواحد بالواحد، كيضربوا اللي قاسها ديالو. والكركاعه باش ضرب مشات شحال ما بعدات لهم داك البلاصة فين وقفات يضرب عاوتاني، واللي قاسها ديالو. اللعبة هذه كيلعبوها الكبار والصغار. خلاص خلاص. سميتها شارة، لعبة زوينة. حسن ما الإنسان يشد التليفون ويبقى مكونيكتي، حسن هكا لأن تيقرب شوية الوقت وكي تيكون ال contact بين العائلة والصحاب والأصدقاء، ماشي بحال التليفون. التليفون كتبقى شاد التليفون حاضر عليه بوحدك. عجبتني هاد اللعبة صراحة الله. سميتها شارة. يمكن لك تحط جوج وتلعب جوج مرات، الا حطيتي جوج حبات، جوج قرقاعات، الا حطيتيهم تما يمكن لك تلعب جوج مرات. النيش لعبة زوينة، عجبتني هاد اللعبة هادي شارة. طاس وحدة. صراحة واحد الجو يا سلام، جو رائع. السي مبارك ضيفنا على هاد الوجبة هادي، أحسن حاجة غادي ناكل هاد الوقيتة هادي. السي مبارك بارك الله فيك. الله يرحم الوالدين. الله يبارك فيك. بسم الله. بسم الله. ومن بعد هاد القصيعه ديال الكسكسو اللي خلف على السي مبارك، هاد الدكيكه هادي. بارك الله. الخيمة ديال السي مبارك كتحط قصعه كياكلوا الناس والضياف، عاوتاني تهز قصعه كتحط قصعه، تبارك الله الخير هكا كتبقى النهار كامل الناس مضيافين. وكي هذا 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 بارك الله. هذا السلام. 4000 4000 4000. ايوا واحد تسمعني هذاك الشمال مزيان، هذه المعدن دوزاش لاي 4000 5000. ايوا واحد ما يمكنلكش توصل لبحيرة تيسليت بلا ما تمشي لبحيرة إسلي، بيناتهم واحد 10 كيلومتر. دابا انا من الموسم غادي لبحيرة إسلي. العجاجة 10 كيلومتر كاملة هكا piste. هذاك اللحم اللي شفتو قبيلة بحال اللي دايرين عليه الدلالة، هذاك اللحم كيجيو الناس كيشدو معزي الاولى، واحد جوج الاولين ولا ثلاثة، كيذبحوهم وكيفرقوهم على داك الخيام، كيفرقوهم على داك الخيام. والشي الاخر داك الريوس الاخرين ديال المعزي كيذبحوهم ويسلخوهم ويديروا لهم الدلالة، بحال بحال كنتزايدوا عليهم. هذا عطى 2000، هذا عطى 2500، الربع ديال العنزي كيوصل حتى ل 6000. مزيانه. راه واحد العزيز ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. انا قربت لبحيره ايسلي، بقى لي 2 كيلومتر. هاد الموسم هذا اللي دايرين اليوم هذا غير صغير، كاينين مواسم وحدين اخرين كيديروا الكبير. قال لي هذا غير الموسم الصغير. وتبارك الله كيفاش الدنيا عندهم ناشطة. ما عرفتش كيبان لكم واحد البني لهيه داير بحال البيوت، هادو كيتسماو عزيب، عزيب ديال الرحاله. بحيرة إيسلي هي غادي تبان لنا من هنايا من الفوق، هي هادي الدخلة ديالها. ما شاء الله على الجبال الاطلس الكبير. بحيرة إيسلي كيبان المزرق من الفوق، سبحان الله العظيم. ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك وزد في ذلك. هذه الدنيا مكالميه فيها، اللي ما كاين حتى شي واحد مطانطي هنايا، بحال بارد. كيجيو عباد الله لهنا غير في الصيف. سبحان الله العظيم، الماء صافي. ثلاثة. واحد الصديق من هاد المنطقة هادي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، مرحبا أخي، الله ودي، مرحبا. بارك الله فيك، اسمك الله؟ لطفي. لطفي، مشرفين. أنا منعم. منعم، مرحبا أخو منعم، بارك الله فيك. قلتي لي تيسليت كتعني عروسه. العروسة. دابا كما قلت لك قبيلة كاينين بزاف، كاينه واحد الاسطورة كتجمع بين هاد ال lac هذه الصغيرة اللي هي تيسليت وديك ال lac عاوتاني اللي كاينه تما اللي هي إسلي. إسلي. بحال قلتي في زمان واحد الوقت كانوا واحد النزاعات بين جوج ديال القبائل اللي هما ايت عزه وايت ابراهيم. وكانت واحد البنت من ايت عزه وواحد الدري من ايت ابراهيم، كانوا كيبغيو بعضياتهم. ايت عزه هي ديال هذه النيت، هذه هي النيت تيسليت. علاش مسمينا على تيسليت؟ المهم كانوا كيبغيو بعضياتهم، ولكن بسبب دوك النزاعات القبلية ودوك المشاكل اللي كاينين عندهم، فالناس رفضوا داك الزواج ديالهم، ما بغاوش. وكاينين اساطير عاوتاني، هذه غير مجرد اسطورة، قصة كتروى لينا. هاد القصة هذه قالوا لك ان فاش ما بغاوش الناس ديال القبائل انهم يزوجوهم بعضياتهم، عطاوهم بحال قلتي مشى السيد لديك البلاصة اللي فيها إسلي، وجات السيدة لهاد البلاصة نيت فاش كاينه هاد ال lac هادي، وبداو تيبكيو واحد شوية الدموع ديالهم بحال قلتي نبعوا واحد les deux lacs تيسليت وإسلي. هذا بالنسبة للاسطوره. وكاينه واحد الاسطورة اخرى عاوتاني على هذا ال plan هذا، ولكن ما عنديش عليها بزاف د المعلومات، اللي هي اسطورة اللي داروها ايت حديدو 100%، او الناس اللي ساكنين هنايا الاجدود ديال الاجدود ديال الاجدود ديالنا، وهي اسطورة صحيحه 100%، ولكن ما عنديش عليها بزاف ديال المعلومات، حيت جات هاد الاسطورة ديال قصة عشق وكذا وخبات على ديك الاسطورة الحقيقية اللي كانت زمان بحال فات بحال هكاك. اما بالنسبة للسبب الحقيقي علاش كاينين هاد les lacs هادو تيسليت وإسلي، فهو حسب العلماء اللي جاو هنا، ما عقلتش الصراحة واش 2017 ولا 2016 اللي جاو داروا دراسات على هاد les deux lacs، لقاوهم انه واحد النيزك طاح في السماء، ومع ديك السرعة مع باش جا تشتت في السماء وضرب واحد هنايا في بلاصة تيسليت، واحد بحال الا قلت طرف صغير من داك النيزك، والطرف الكبير ضرب في بلاصة إسلي ونبع الماء، حيت تسبب واحد الحفرة كبيرة ونبع الماء. هذا هو. عاوتاني مع الثلج بقوة. وبقوة الثلج عاوتاني، حيت دابا فاش كنشوفوا مثلا هنا راه واحد الوقيته هاد ال lac تيسليت راه كانت كاع كتدي الماء لديك الجهة. كان واصل كانت عامرة حتى تحت هذاك الجبل هنا كاع كله كان عامر بالماء. انا براسي هاد البلاصة دابا فاش كنا ساكنين كنت كنعوم فيها كتوصل ليا حتى هنا. هنايا النيت فاش كالسين، وخليها عليك عاوتاني دابا راه نقصات حيت ما بقاتش الثلجه بزاف بسبب هادشي ديال الاحتباس الحراري وبزاف ديال الحوايج عاوتاني بلا ما ندخلوا فيهم. نتعمقوا دابا في الموضوع ديالنا اللي هو هذا les lacs تيسليت وإسلي. اما بالنسبة لهاد les lacs فسنويا كيجيو عليهم بزاف ديال السياح، كيجيو نصارى، سياحة داخلية وسياحه خارجية، كيجيو تيديروا les tentes كما درتي نيت انت هنايا، كيجيو عاوتاني كيبقاو في les hôtels هنا في إيميلشيل وفي بوزمو وفي بزاف ديال البلايص. فالمنطقه ديالنا ديال ايت حديدو بصفة عامة معروفة على انها واحد البلاصة اللي فيها بزاف ديال البلايص السياحيين. بحال الا مشيتي مثلا لاكدال واحد 40 كيلومتر دابا في طريق تنغير غادي تلقى تما واحد la grotte سميتها la grotte داخيام، راه دازت كاع في ديك نزور بلادي ديال دوزيم، ولكن ما عطاوهاش الاهمية باش انها ترمم ويقادوا فيها واحد البلاصة سياحية للناس وبزاف ديال الحوايج بحال هكا نيت ديال lac تيسليت فبقات مهمشه. مهم شي مواضيع في شكل. وتا ديك la grotte جاو ليها النصارى، جاو ليها بزاف المغامرين من بقاع العالم، ولكن حتى واحد ما قدرش انه يوصل لحد او ال maximum ديال ديك la grotte. تيدخل واحد شوية تيبقى يمشي واحد شوية تيتصل الاكسجين تيخاف على راسو وسط جبل، وفيه عاوتاني من الداخل بحيرات ديال الماء وفيه بزاف ديال الغيران عاوتاني من الداخل، هو على شكل متاهه. ولكن واحد ال groupe les Français جاو في 85 واقيلا على ما اعتقد، هادشي اللي قريته في واحد الكتاب، جاو لديك la grotte داخيام، فبحال قلتي هما اللي طراساو الطريق الصحيحة والطريق اللي غادي تمشي فيها الا باغي دير نزهه. اما بالنسبة لبزاف ديال الغيران عاوتاني لداخل، حيت هي على شكل غار واحد ولكن كتدخل كتلقاها في الداخل بحال متاهه، فهمتي كيفاش؟ يعني هما اللي داروا الطراسيات وداروا دروج لداخل دوك المستكشفين باش يقدروا انهم يكتشفوا شنو كاين كاع في الداخل ديال ديك المغارة، ولكن ما قدروش انهم يستمروا بسبب قلة الاكسجين وبعض الممرات الضيقه في الداخل ديال ديك المغارة. المغارة اخي غادي ندوز عليها مني نكون غادي ان شاء الله. ان شاء الله مرحبا بك الا جيتي لواحد ال village هنا سميتو بوزمو، مرحبا بك في اوتيل هاي اطلس راه ديالنا النيس ديالكم تبارك الله، غادي تلقاها تما، ندوز نشوفك ان شاء الله. ان شاء الله مرحبا بك اي وقت. صافي بارك الله فيك. مرحبا بارك الله فيكم، شكرا اخوتي. نفس الهضرة اللي قلت لكم قبيلات، يعني هاد الاسطورات بجوج بيهم غير خرافات، ولكن الهضرة الحقيقية هي اللي ديال سباب النايزاك. نايزاك وانا صحاب لي جوج نايزاكات، واحد ضرب هنا وواحد ضرب في إسلي، كان غير نايزاك واحد وتقسم، الصغير ضرب هنايا في تيسليت والطرف الكبير ضرب في جهة ديال إسلي. هذه هي النويطه الحقيقية ديال هاد البحيرتين. الا جيت نعمر هاد الكاس غادي يتسال هاد البراد دابا، حيت فيا الجوع غادي نعمر في هذا. اما هذا ملي كنبغي نتبسس كنشرب في هذا، هذا عزيز عليا، كنت شريته من سلا، من المدينة القديمة ديال سلا. كنت شريت هذا احمر وواحد زرق، وداك الزرق تهرس ليا وبقى هذا عزيز عليا. انا كل خبيز وزيت البلدية واتاي على ما يطيب العديسه. هاد الليلة ندير العدس. غدا الصباح ان شاء الله نمشي ندوز على إيملشيل، نشد طريق تنغير ان شاء الله. نقدر نبات في تنغير. كتقولوا مال هذا مخنش، مخنش حتى على برد كي داير، والبرد بالراس زفزوفي، حيت راك تيسليت قبيلة شفت 2403 وقيله 2403. راه في واحد الاوقات ايامات الشتا راه يكون هاد الجبل كامل هادو تيكونوا ثلج، تيكونوا بويض بالثلج. والبوطيله درتها برا ما تشعلش، الطفا بقوة الريح. مني رجعت قبيلات من ايتلي لقيت الناس جمعوا ال bagage ديالهم ومشاو في حالاتهم من داك. الموسم. وما كانوا لهيه. دابا راه ما بقى حتى شي واحد، راهي انا بوحدي كالحمق. غدا ان شاء الله غادي نفيق نشد طريقي لتنغير. تنغير عاوتاني غادي ندوز ان شاء الله على جبال ثغرو الى كتاب، من هنا لتما يحل الله. هاد العديسه فين وصلت؟ هي كتكتك ما شاء الله تبارك الله على رويحه طالعه. عرفتي البرد برا السميق اللي ما قدرتش نطيب برا، الريح والبرد. دابا راه شوية الريح ما بقاش، ولكن البرد كاين السميق لي. صباح الخير. هذا النهار الثاني ديالي في بحيرة تيسليت. غادي نودعوها دابا. انا جمعت ال paquetage ديالي. الدنيا ديالي هي نقية كما خليتها. الزبيل ديالي ها هو حاشاكم، غادي نديه حتى الاملشيل ونلوحو في شي طارو. بحيرة تيسليت مكرفصة شوية حيت جات قريبة على ال chantier، ما بعيداش بزاف، مكرفصة شوية، فيها الميكا وفيها الدجاج. اما بحيرة ايسلي عرفتي مازال vierge نقية، ما فيهاش البشر بزاف، والماء ديالها نقي وصافي، وتا المحيط ديالها نقي، ما كاينش الميكا كاع. مشيت البارح الشتا ما كاينش، ما كدورش الميكا ولا الدجاج ولا القصدير ولا les boîtes ديال الطون وداك الشيء ما كاينش، حيت جات بعيدة ب10 كيلومتر والطريق piste، ما كيوصلهاش البشر بزاف. هادي تيسليت جات قريبه لل chantier، كيجيو لها عباد الله بزاف وكيخليو الدنيا موسخه، هذا هو المشكل. ديال 10 ديال الصباح. وليت معكاز، هي normalement راه خصني نخرج مع 8. هاد الايامات وليت كنعكز، كنخرج حتى 10 11، لكن ما عليش مازال قدامي الوقت. بوكا بوكا ما شاء الله الدنيا خضراء. انا خرجت دابا من املشيل، من املشيل لتنغير عندي 122 كيلومتر، وغير طلاعي غير الهباطي، ما كاينينش الطلاعي كاع، غير الهبطه، الطريق مقاده. الطلاعي كاملين ساليتهم في اطلس المتوسط. هادو الاخر ديال جبال الاطلس الكبير، Haut Atlas. عاوتاني من تينغير لهيه غير جبال صغرو. تما عاوتاني مناظر يا سلام. غالبا غادي نبات في تنغير اليوم. الدنيا خضراء تبارك الله. هي تنغير 122 كيلومتر. نقدر نضربها اليوم نهار كامل، نضربها 22 ان شاء الله، في نضرب ان شاء الله هاد 122 في نهار واحد. نقدر نبات في تنغير، لكن على حسب المسافر في يد الله، فين ما ولا نبات. الخلوية با هز معايا الماء ديالي، هز المؤونة، الماكلة، كل شيء. دابا راني في تيملوان، كاينين الدواور بزاف، كل 10 كيلومتر كاين دوار. غتبقى غادا الطريق كاملة هكا حتى نوصل لاكودال، ومن اكودال عاد عندي واحد 50 كيلومتر وقيله ولا 40، ما عرفتش شحال. كاملة غير خلا، ما كاينش الدواور حتى تومليلين، ومن تومليلين عاوتاني تلتمتوت. طبيعة يا سلام. بقات لي غير واحد 4 كيلومتر على تيغرام النيهودين، ومن بعد اخوك مغربي اش من bonjour، نقول السلام عليكم. تهنا الحال بخير، كي داير؟ مزيان. كي داير صاحبي؟ هانيه مزيان، كلشي مزيان. اش كدير هنا؟ والو غير كنتسارى. كتسارى مزيان. شنو سميتك؟ مصطفى. مصطفى تبارك الله. وانت؟ خالد. خالد. انا منعم. تبارك الله الدنيا كاملة تفاح ما شاء الله، اللهم بارك. ما شاء الله اللهم بارك. تبارك الله اللهم بارك، اللهم بارك. اللهم بارك. تنغير والريش انفكو وتنفيت كتبقى على هاد الطريق هادي. هيا الطليعة ديال انفكو. انا ندوز من هنايا لتنغير 112. انا دابا وصلت لدوار ايت علي وكو، ولقيت واحد الصحاب اللي غادي يكملوا معايا الطراجي حتى لمحاميد الغزلان. نمشيو ان شاء الله. عندك تقولوا لي عييت، عندك تقول لي عييت. دوار زوين والناس الله يعمرها سلعه. قبيلات قلت لواحد السيد واش نقطع شي تفاحة، قال لي الخير موجود، هز لا تضرب حسبه. تبارك الله الناس زوينين الله يعمرها دار. هي على طول. الكليكه بدات كتكبر. والسلام عليكم. غادي ندير جيش. الدنيا زوينة تبارك الله. خضوريه وانا غادي بشوية عليا. يا ما شاء الله. ارتاحيت شوية وانا نكمل الطريق. ما شاء الله، اللهم بارك. صليت غير جوج ركعات في الظهر، صليت غير جوج ركعات. كنت شحال هادي واخا كنفوت 100 كيلومتر على البلاصة اللي مقيم فيها في مساكن، كنصلي 4 د الركعات، كنصلي عادي. ولكن مني سولت واحد الامام قال لي لا بالعكس مزيان تصلي صلاة القصر اذا كنتي فايت 100 كيلومتر على البلاصة اللي مقيم فيها، مزيان عندك اجر، عندك اجر ديال الصلاة وعندك اجر واحد اخر فوق منه، حيت ربي اللي قال لك، ربي اللي فرض علينا هاد صلاة القصر. ما شاء الله على بلاطو كي داير، اللهم بارك. الطريق شوية مكرفصه، كي مازال فيها الاشغال يلا كيريقلوا الامور. ومن هنا واحد 3 شهور ولا 4 شهور تكون ناضيه. انا فت الدوار ديال المغو وغادي ان شاء الله جيت ايت عمر، ومعايا واحد الكليكه. غير هنا ويتهنى الحال. اي دوار وصلت له الدراري كيبغيو يتمشاو معايا شوية. هذا دليل على الحب ديالهم والروح الطيبة ديالهم، كيعجبهم يلعبوا مع الضيف. ها هو رئيس الحربة ديالهم والو. يلا زيد. راهم قبيلات هما جايين معايا من المغو. تبارك الله الدنيا كي خضرة. السلام عليكم. ايتهنا. هاد الدوار سميتو تيماريين، ما بقى لي والو نوصل لاكولال. هاد النواحي ديال بوزمو وايت عمار، هنا فين كاين داك السوق العام فين كيتداروا داك المراسم ديال توثيق عقود الزواج. وبزاف د المغاربة غالطين في هذا الموسم هذا، تيكون في شهر 9 راه عاد داز. الناس كيسحاب لهم اجي وتزوج البنت فابور وكذا، هذيك غير هضره خاوية. هادو ناس تيكونوا مخطوبين بيناتهم هنا في الدواور، تيكونوا مخطوبين وكيجي داك الوقت في العام كيديروا المراسم ديال الزواج، كيوثقوا العقود، ماشي كما كيسحاب لكلشي. تيماريين، الدنيا خضراء ما شاء الله، اللهم بارك. السلام عليكم. سلامة الله سيدي. بارك الله فيك. الناس محترمين هنايا. السلام عليكم. الناس هنايا محترمين كاملين، مغطين وجههم ما شاء الله. لقيت هاد العوينة في الطريق، الماء ديالها ناضي ما شاء الله. ها هو هذا ديال الشريب هذا، سميتها اغبالو نيكسيسن. تبارك الله الطبيعة والدنيا زوينة. عمرت الماء من داك العوينة. Auberge اغودا restaurant camping. ال camping auberge اللي بغيتي. السلام عليكم. يتهنى الحال. عييت اليوم، واخا ما كانش عندي الطلعة، عندي الريح جاي ضدي، الطريق مقاده ولكن الريح ضدي، كتجي صعيبة شوية تسوق. السلام عليكم الاخوان، وصلت لايت هاني، طاع ليا الظلام، نقول وصلت لمر المغرب، قربت العشاء، وبانت لي واحد الطريق، واحد البليصه نقية شوية نحط فيها الخيمة، وظلام الحال بالمزيان. يلا بلاصيت الخيمة، طيبت واحد البيضات كليتهم، بغيت نتكا وانا نسمع واحد الطوموبيل بلاصات قدامي، حليت الخيمة، كنلقاه المقدم وواحد السيد، قالوا لي عطوني la carte ديالك، عطيتهم la carte، قيدوا المعلومات، قيدوا النمرة ديال la carte. وصراحة ناس مزيانين ضاع مرة سلعه. قالوا لي واش خصك العشاء، خصك الماء، خصك هادي، خصك الغطاء، نجيبولك اللي بغيتي. عجبني الحال بزاف مني داروا هاد le geste هذا. اول مرة يوقع لي انا هادشي، اول مرة يوقف عليا مقدم ويقول لي la carte وكذا، عمرها ما وقعت. هي هذيك قالوا لي عندك الماء، عندك هادي، خصك الماكلة، نجيبوك العشاء. قلت لهم راه كلشي تمام، كلشي هو هذاك صافي. قال لي مقدم ما تخاف من حتى لعبه، الامور راه هنايا الامان وكذا، ما تخاف من حتى شي حاجة، راه كاين الامان وصافي. ومشاو هاد الناس كيبانوا الله يعمر لهم الدار. الصباح ان شاء الله. اي تاني ما عرفتش كي دايرة، مع طاح الظلام دخلت لها في الظلام، ما عرفتش كي دايرة. الصباح ان شاء الله ونصور الامور.